السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اختي، ممكن تعرفينا باسمك؟ اسمي قادسية قوات محمود السعيد. وزوجك شنو اسمه؟ زوجي اسمه أحمد شافي المحمود. بنتك شنو اسمها؟ بنتي اسمها رسل أحمد شافي. عندك غيرها لو هي بس هاي؟ لا، عندي اثنين بنات وولد واحد. وين ساكنين انتم حاليا؟ احنا بالرحمانية ساكنين. يعني وين بالضبط بالرحمانية؟ والله احنا قاعدين بالسبشة، بيت يعني مال متجاوزين. غرفة چينكو بانينه. يعني قاعدين بغرفة چينكو؟ اي. زين، زوجك شنو يشتغل؟ والله زوجي يشتغل حمال. نعم؟ حمال يشتغل. حمال، وامكانيته المادية تعبانة يعني. اي والله تعبانة، ما عندنا يعني تعبانة، يعني مصابة عجز بكليتين. بنتك؟ اي. شنو ايش بيها بالضبط العجز؟ يعني تحتاج عملية لو شلون بالضبط؟ ممكن تعطينا التفاصيل؟ التفاصيل هي تحتاج متبرع مال كذا. ومبالغ مادية تحتاج له ولا بالاضافة للمتبرع؟ اي والله نحتاج مبالغ، لان ما عندنا، احنا حالتنا يعني غير ضعيفة. زين، ايش قد تكلفة الكلية والتبرع الكلية والعملية؟ والله عاملنا عليه الكلية بمستشفى الخيال، قال 13 مليون، 14 مليون. 13 14 مليون؟ اي، 13 14 مليون. نعم. اي. ايش قد دبرتوا من المبلغ لحد الان؟ والله رحنا المسجد ال ياسين. نعم. قال لنا تبرع 8 ملايين. 8 ملايين للطفله. 8 ملايين للطفله للكلى يعني. نعم. متبرع يعطي 8. يعني هسه انتم بعد محتاجين 5 ملايين، مو؟ اي. عم يصير المجموع 13؟ ان شاء الله. ان شاء الله. شنو المعاناة اللي تعانيها وياها؟ والله من تعبتني، يعني يوميا مريضة، يوميا تتخربط، اليوم تصعد عندها وضعها في الكلية، كلش تعبانة. خير ان شاء الله. زين، انتم بالرحمانية اقرب نقطة دالة لكم؟ يعني مركز شرطة، مدرسة، مستوصف، قريب من بيتكم؟ بيتنا معمل الطحين. معمل الطحين. خير ان شاء الله. شلون حبيبتي رسل؟ زينة؟ تعبانة لو زينة انت هسه؟ زين. الله يخليك ان شاء الله.